السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. رجعت لكم بفيديو جديد اللي هو التكاشط. كما كتشوفوا اللي حيره في شي موديل، انا جبت لها هذا الفيديو، تقدر تشوف تفرج في الفيديو حتى الاخير وتخرج بنتيجة على حسب الموديل اللي بغات هي. الموديلات اللي ما كيديمودوش، هذه خياطة ملكية ما كديموداش، وحتى الفصاله ديالها منخويه، الكمام تيكونوا عراض والفصاله ما كتكونش sur mesure، يعني لاصقه، كتكون شوية وافيه، تقدري تلبسيها ديما وتقدر تجلس سنين وتعاود تلبسيها، ما كاينش مشكل. والخدمة راه هاد الخدمة هادي بالماكينه وكتبان لك بحال مخدومة باليد، ما شاء الله جات غزاله تبارك الله، تلبسها مولاتها بالصحة والسلامة ان شاء الله وطول العمر. هذه عروسه الله يكمل عليها بالخير، الله يسعدها في حياتها ويبارك لها في زواجها ويرزقها الذرية الصالحة ان شاء الله. بالنسبة لهاد الثليجه première qualité، فيها les strass في الالوان، ملي كيضرب فيها الضوء كيتبدلوا، كيوليو كيبانوا فيها الالوان تتبري. فضلنا نخدموها اللون ديال المبره ديال اللي هو اللون ال gris، درنا ليها السفيفه مدوبله في la face وفي الكميمات، والقفطان درناه غير على واحد. وبالنسبة للحزيم كيف ما كتشوفوا غلفناه بالثليجه ودرنا له مجدول، ما حددناش له الحزام، حيت المراة بعض المرات راكم عارفين تتغلاط ولا تضعف ميبقاش يجي الحزام، من الاحسن ديرو مجدول باش تبقاي تحزميه على راحتك. هذا قفطان كما كتشوفوا معنا، قفطان ديال المليفه، خدمناه بخدمة المعلم رقيقه. شوفوا الخدمة ما شاء الله طلعت فنه، خدمة ديال الماكينة ولكن راه كتبان بحال ديال اليد، خدمة غزاله ما شاء الله. الفيديو ما خلاش لي فين نهضر لان كل شيء واضح، كل شيء باين. الضفيره راها مضوبله على ثلاثة، العقيدات راهم بلديين، وخدمه ديال خدمة المعلم رقيقه، وحتى الطراسن ومفتل رقيقين. المهم كل شيء واضح في الفيديو. هنا الشعا ما كيخليش اللون يبان ليا مزيان والخدمة تبان مزيان. المهم الفيديو راه واضح. بالنسبة هاد الموديل التالي اللي هو جاي موطارد، عفوا بترولي، مخدوم بالطرز ديال الكمبيوتر. موديلات اللي تقدي تلبسيهم ديما وتلميهم وتعاودي تلبسيهم. غير نعطيكم فكرة على الكم، ديما ديروا فيه ما بين 25 30، ما تنزلوش على 25 وما تطلعوش على 30 سنتيم في العرض ديالكم باش تبقاي تلبسيها ديما. بالنسبة لهاد السفيفه عريضة ملكية، كتبقى حتى هي خدمتها زوينة وتبقى ديما، يعني ما كديموداش، كتبقى سنين. الا رجعتوا للحوايج القدام كتلقاو هذه هي السفيفه اللي مخدومة فيهم، اللي كتبقى تلبس مده، يعني ما عندكش مشكل في الموديل راه تلبسيه، يعني حتى الا خسرتي فيه فلوسك راكي غتستافدي منه. والناس اللي تقول لك انا راه ما كنحملش نلبس الحاجة ونعاودها من بعد عامين ولا نعاود نلبسها ونبقى نبان بلبس اللبسه، تقدري تلبسي اللبسه وتخبيها وتدوز مده وعاوتاني وتعاود تجبديها، كتبقى عندها قيمة، تبقى عندها قيمة.